عزيزي، السلام عليكم بالإله. اخواننا الكرام، امانة الله ورسوله، انتم ما تسولف عليكم. شو تريد تحكي عليكم؟ انتم ناس اول الراس الهرم، وانتم الناس اللي سنيتوا القوانين العرفية اللي تمشي بيها المجتمع. وحقيقة امانة الله ورسوله، احنا مثل ما عرجوا اخواني والسادة الكرام قبلي وعبروا عن ألمهم على هذا الحادث اللي يصير. جنابك المحترم، الآن قلت على هذا الرمي العشوائي، تتصور ان احنا مثلا يعني هاي الاجاويد 24 ساعة نصيح انه يابا هاي مدينة مكتظة بالسكان، المرأة طالعة والولد طالع، وهذا المسير وهذا اللي يمشي وهذا اللي يبيع وهذا اللي يشتري. احنا الرمي وهذا التطشير بالرصاص وين يروح؟ اكيد يروح بانسان، انسان بريء، انسان قد يكون ابنه عزيز عليه يباوع عليه. النتيجة هذا الامر احنا جلساتنا اللي تصير حقيقة احنا نريدها توعوية اكثر.